هنعمل النهارده مكرونه صيامي او ارديحي زي ما انتوا عايزين، يعني حاجه كده حلوه ومش مكلفه ومش دسمه، اللي هي عباره عن مكرونه بصوص البتنجان، صوص احمر، صوص البتنجان الايه بالطماطم كمان. دي عباره عن ايه؟ بصوا هي عباره عن ايه، بتنجانه او اتنين حسب طبعا ما تحب كميه الصوص بتاعها، عصير طماطم، طماطم هقطعها صغير، صلصه لو حبيت، الصلصه دي دايما اختياري، بصل، والمكرونه بالحجم ده عشان تتاكل بالمعلقه. ليه تتاكل بالمعلقه؟ عشان هديها صوص بتنجان. فانا عندي بتنجانه زي كده، ماشي هاخدها كده، هجيب بس صينيه، هجيب بتنجانه طبعا اغسلها الاول واعمل لها كام فتحه كده، في الصينيه كده وعليها شويه زيت صغيرين وادخلها الفرن. اوكي تشوي مع نفسها بقى تحت الشوايه من تحت خالص زي ما انت عايزه كده او كده، يعني تحت الشوايه يا اما من تحت. تمام كده حطيت البتنجانه ايه تتشوي، تشوي تبقى بالشكل ده اهي. بس احط هنا المكرونه شويه ملح، الميه غليت اهي، اديها شويه ملح واحط المكرونه عشان تتسلق وما اغطيهاش زي ما متفقين بقى خلاص. بس اقلبها تقليبه واحده. نيجي هنا بقى ادي ايه الطماطم خلاص كده بالشكل ده كفايه. اجيب بقى هنا البتنجانه المشويه، يعمل اتنين يا واحده، اقشرها كده. شوية زيت عشان اكل دي صيامي، ماشي كده المكرونة. بص البصلة كده، شكرا. لو هتعملي اي حاجة في مفرقعات تانية بصوا كده بقى، انا كده ايه حطيت البصلة، هنزل البتنجان المهروس اهو ومعاه الطماطم متقطعه وشويه ملح وفلفل، واقلب ده كده شويه على النار، وهنزل معاهم كمان ايه عصير الطماطم بقى. هو هنا مفيش صوص، الطماطم هتعمل بس مش قوي، لازم اديها ايه حوالي كوبايتين عصير طماطم او كوبايه ونص كده، تعمل لي صوص بقى فيها كده وتهري كمان الايه البتنجان ده يتهري اكتر. هاخد المكرونه اهي اتسلقت، اروح احطها على الايه هنا كده.